يلا احنا خدنا الملابس الاسماء بتاع الملابس. تعالوا نشوف الاول دي كلمه ايه. glasses ده shorts ده pants. ركزي رفيده. boots dress shirt hat. طيب قال لي في انواع ملابس. انواع ملابس بتبقى جمع عشان لها جزئين، زي البنطلون له رجلين اتنين فبيبقى ايه؟ بيبقى جمع. زي النضاره لها عدستين اتنين عشان العينين الاتنين فبتبقى جمع. زي الشورت برضه له رجلين فبيبقى جمع. زي البوتس له فردتين فبيبقى جمع. يبقى في ملابس عندي بعملها جمع وفي ملابس عندي مفرد. تعالوا الاول للمفرد. المفرد زي ايه؟ زي الدرس. الفستان قطعه واحده ولا قطعتين؟ قطعه واحده. يبقى اقول ايه؟ اتس ا دريس. اتس ا دريس. يبقى الدريس عندي مفرد ولا جمع؟ مفرد. ليه؟ عشان قطعه واحده. برضو عندي القبعه او الطاقيه اسمها ايه؟ هات. عايزه اقول عليها جمله هتبقى ايه؟ ها مين هيقول لي؟ اتس ها ا هات. يبقى وات از ذس؟ اتس ا هات. وات از ذس؟ اتس ا دريس. ها تعالوا نشوف ده بقى كده. اتس ا شيرت. اتس ا شيرت. يبقى وات از ذس؟ اتس ا شيرت. وات از ذس؟ اتس ا دريس. محمد ركز مع فريده. ركزي. ها اتس ا دريس. اتس ا شيرت. اتس ا هات. كل دول الثلاثه دولت ايه؟ مفرد. ليه؟ عشان كده قلت عليهم ايه؟ اتس. ات از. ات از. يبقى المفرد اقول عليه ايه؟ ات از. اتس ا شيرت. اتس ا شيرت. خلاص كده؟ هي محدش لابس فستان هنا؟ لو فستان اقول اتس ا دريس. اتس ا دريس. خلاص كده. لو تي شيرت بنص كم اسمه تي شيرت. اتس ا تي شيرت. اتس ا تي شيرت. يبقى الحاجه القطعه واحده هقول عليها اتس. طيب نيجي بقى للقطعتين. احنا عرفنا كده المفرد ايه؟ اتس ا واقول اسم الحاجه او ان واقول اسم الحاجه. طيب النضاره بقى. النضاره احنا اتفقنا ان هي هتبقى ايه؟ جمع. والشورتس جمع. والبانتس جمع. والبوتس جمع. طيب لو انا عندي صوره نضاره وعايزه اعمل عليها جمله هقول ايه؟ they are. they are. ممكن اكتبها كده؟ ممكن اكتبها مختصره كده. they apostrophe are. دي صح ودي صح عشان لو شفتوها كده ما تستغربوش. الار لما اكتبها مختصره زي اس كده اللي هي ده اهي بكتبها apostrophe are. والاس اختصارها ايه؟ ابوستروفي اس. ده الاختصارات. خلاص كده؟ يبقى لو انا عندي نظاره صوره نظاره هقول عليها ايه؟ they are glasses. they are glasses. يبقى لو جالي صوره نظاره هكتب ايه؟ مالك؟ they are glasses. طب لو جالي صوره شورتس يا رفايده ها؟ they are shorts. ها يلا يا احمد لو جالي صورة بنطلون ها ار بانتس. زي ار بانتس. ها يلا يا محمد لو جالي صورة بوتس هقول ايه؟ زي ار. انت يا محمد زي ار بوتس. يبقى لو جالي صورة انواع الملابس اللي هي الجمع هكتب ايه؟ they are. طب لو جالي صورة الملابس اللي هي المفرد هكتب ايه؟ it's. يبقى المفرد هكتب it's. الجمع هكتب ايه؟ they are. ايه هي الملابس الجمع؟ panties ها shorts glasses boots. ها panties shorts glasses boots. اي حاجة ليها جزئين. وبرضو عندي كلمة socks شراب. شراب برضو له فردتين برضو بعامله معاملة الجمع. شوز حذاء اللي الحاجة اللي بنلبسها في رجلينا. الشوز برضو معاملة الجمع لأنه فردتين. يبقى أي حاجة بتنقسم لاتنين في الملابس هقول عليها إيه؟ they are وأقول اسم الحاجة. طب حاجة قطعة واحدة زي الدريس زي الشيرت زي الهات زي التي شيرت الحاجة دي بقول عليها إيه؟ it's. يلا اقرأوا معايا كده ها. it's a dress. it's a shirt. It's a hat. They are glasses. They are shorts. They are panties. They are boots.